شحال ديال الوقت كياخد ليك باش توجد déclaration sur l'honneur وال acte d'engagement وتكاشي ال CPS وال RC صفحة بصفحه؟ والاخطر من هادشي، باش تقاد bordereau des prix بلا اخطاء في الحساب وتعرف الثمن الحقيقي اللي غيربحك ال marché وتناسبك. اليوم مع تراكتيس هاد ال risque ولا من الماضي. من بعد ما حللنا ال dossier، دابا غندوزو للصح. بضغطه واحدة على زر soumission، النظام كيطلب منك تدخل ال montant باش بغيتي تشارك، وهنا كتبان القوة ديال تراكتيس. الا ما عرفتيش بشحال غتسوميسيوني، النظام كيعطيك تكلفة تقديرية دقيقة ديال شحال غيتقام عليك ال marché في الواقع. انت عليك غير تزيد هامش الربح اللي بغيتي، وبمجرد ما كتدخل الثمن النهائي، تراكتيس كيتكلف بالباقي في ثواني وبلا حتى شي خطا. اجي تشوف النتيجه. غنبداو بال RC وال CPS. النظام كيدير ليهم nettoyage ذكي، كيحيد اي ورقة زايدة باش يكونوا prêts à l'emploi. كل صفحة مبارافيا وفي الصفحة الاخرى النظام حط لك ال cachet ديالك، signature وعبارة lu et accepté. داكشي مقاد بالمليمتر بحال الا سنيتيه بيدك. ونفس الدقة كتطبق على ال RC. النظام كيتكلف بيه صفحة بصفحة وكيحط لك ال cachet ديالك باش يتبارافا automatiquement. اما في الصفحة الاخرى النظام كيحط لك ال cachet، signature، عبارة lu et accepté وحتى التاريخ. كل حاجة كتنزل في بلاصتها القانونية المضبوطه بالمليمتر. والاحسن من هادشي، ب clic وحده تقدر تيليشارجي هاد ال RC بوحدو direct en format PDF. ال acte d'engagement وال déclaration sur l'honneur مقادين ومستفين، والمبالغ بالارقام والحروف دقيقة 100% بلا حتى شي خطا. وحتى في l'acte d'engagement النظام كيحط لك ال cachet، signature، التاريخ وحتى المدينة automatiquement. وعندك خيار ذكي باش النظام يعمرو ليك بال format اللي بغيتي، سواء ك personne physique او لا personne morale. وطبعا حتى هو تقدر تيليشارجيه بوحدو en PDF ب clic وحده. اما بالنسبة لل déclaration sur l'honneur، النظام كيوجدها ليك مقاده 100% وبطريقة احترافيه. والاهم انها modifiable en live. بغيتي تبدل شي حاجه، تقدر تموديفي اي معلومة direct من هنا. وطبعا ال cachet، ال signature وكاع داكشي اللي غتحتاج محطوط في بلاصتو واجد. ولكن القوة الضاربة ديال تراكتيس كتبان في ال bordereau des prix. واخا يكون فيه 200 article، كيتعمر في ثواني، كيتعمر ب logique مالي دقيق، ماشي بشكل عشوائي، وب zéro خطأ في الحساب. النظام كيحط لك كاع التفاصيل المادية بدقة متناهية، كيحسب لك l'estimation ديالك hors taxe وال TTC، وكيعطيك ال montant ديال ال TVA مفصل وواضح. والقضية اللي كتهنيك بمره، النظام كيكتب لك المبالغ كاملين بالحروف en toutes lettres automatiquement. داكشي مقاد وب zéro خطا باش ال dossier ديالك يكون ناضي 100%. بان لك شي ثمن ديال شي article ما مسلككش، بدلو في البلاصة وتراكتيس غتغوكالكولي ال dossier كامل automatiquement. اكثر من هادشي، بضغطه وحده تقدر تموديفي ال montant total والنظام غيقاد الاثمنه كاملين. وبما ان تراكتيس مدمجه مع قوانين الصفقات العموميه، الا هبطتي الثمن لدرجة offre anormalement basse او لا طلعتيه بزاف، النظام كيطلع لك alerte في البلاصة وكيشرح لك علاش، باش كيحمي ال dossier ديالك من الاقصاء. دابا ال dossier ديالك vérifié، محسوب وقانوني. وهنا فين كيبان الذكاء ديال المنصه. كما كتشوف، اي تعديل درتيه في الثمن كيتابليكا في ال bordereau des prix كامل automatiquement، والاهم انه كيتسانكرونيزا في البلاصة حتى في ال acte d'engagement. وعندك كامل الحرية تيليشارجيه في اي لحظة en format Excel او لا PDF باش تفيريفي النتائج ديالك على خاطرك. وكيف ما كتشوف، ال bordereau واخا يكون فيه مئات ديال les articles، كيخرج ب mise en page احترافيه، zéro خطا، و prêt باش يتحط direct في ال portail. وحده تقدر télécharger هادشي كامل en format zip. اولا تصيفط direct الايميل ديالك وها هو واجد باش يتحط direct في البوابه. ولكن حطيتي ال dossier، واش غتبقى كل نهار غتضيع وقتك وتقلب في البوابه واش بانت النتيجه؟ اكيد لا. في الفيديو الجاي غنوريك كيفاش نظام ال alertes الذكي ديال Tractis غيولي هو المساعد الشخصي ديالك، غيعلمك بنتائج الصفقات وباي مستجد مهم direct الايميل ديالك وفي الوقت المناسب. خليك معنا باش تبقى ديما سابق بخطوه.